إذا في إطار المحاور ديال دورة أبجديات صناعة الصابون، إن شاء الله غادي نتعرفوا على كيفية التكون ديال الصابون، كيفية العمل ديالو، والظاهرة أيضا ديال التصبغ بصفة عامة. وكقاعدة علمية أساسية، أن القاعدة العلمية العامة شنو كتقول؟ القاعدة العلمية العامة، القاعدة العلمية العامة كتقول أن الصابون بصفة عامة، الحصول على الصابون تنحتاجو جوج ديال المدخلات. المدخل الأول هو المادة القلوية، وهي تعرف بالفرنسية بالالكال. هاد المادة القلوية فيها جوج ديال التفصيلات. التفصيل الأول اللي غادي نفصلوه حنا من بعد وغادي نشوفوه بالتفصيل، يعني بالتفاصيل ديالو، كاين هيدروكسيد الصوديوم، وكاين هيدروكسيد البوتاسيوم. هذا من جهة أخرى عندنا المدخل الثاني. المدخل الثاني فيه الدهون. هذه الدهون تلقاو فيها يا إما على سبيل المثال الزيوت، الشحوم الحيوانية إلى غير ذلك. هنا المادة أو المدخل رقم 1 زائد المدخل رقم 2 أشنو تعطينا؟ هنا اللي تنمزجو المادة الأولى زائد المادة الثانية، لأن هاد المواد اللي هي الدهون كتكون في الحالة الأولى ديالها، اللي كنضيفو ليها يعني الالكالي أو المادة القلوية كتعطينا واحد الناتج الثالث. هاد الناتج اللي هو المادة الصابونية. هاد المادة الصابونية هي نتاج ديال التفاعل ما بين الالكالي و لاسيد غرام. الالكالي اللي هو رقم 1 والاسيد غرام اللي هو رقم 2. هنا اطار هذا التفاعل كنسميوه بلا سابونيفيكاسيون. علميا كنشيرو ليه بعملية التصبر. عملية التصبر باش تحصل لنا خصنا واحد التفاعل ما بين المادة القلوية، تفاعل كيميائي. هذا التفاعل كيعطينا الناتج. الناتج ديالنا كيكون عبارة على واحد المادة صابونية. إثر هذا التفاعل ديال المادة القلوية اللي هي الهيدروكسيد الصوديوم أو البوتاسيوم، إضافة إلى الزيوت، زيت الزيتون، البكر، زيت جوز الهند، زيت الخروع إلى غير ذلك، أو الشحوم الحيوانية
بحال الشحمة ديال البقري مثلا، أو دهون يعني الحلوف وغير ذلك من المواد. هذا التفاعل الكيميائي كيخول لينا أننا نتوصلوا للمادة اللي هي الصابونية، اللي تعتبر عبارة عن صابون. كنحصلوا في الأخير على صابون. هاد الصابون في الحقيقة هو عبارة على جوج ديال المواد، ماشي مادة وحدة. هاد جوج ديال المواد اللي تنحصلوا عليهم هما: أولا تنحصلوا على مادة منظفة، اختصارا للصابون. وتنحصلوا أيضا على الجليسيرين. لا جليسيرين أو جليسيرود. هاد الجليسيرين أو الجليسيرود هي الناتج اللي تيحصل لنا في هاد التفاعل الكيميائي ما بين لي زالكالي وما بين الدهون أو الزيوت أو الشحم. بصفة عامة كنشيرو ليها بالمصطلح ديال الدهون أو لي زاسيد غرا. اشنو تيوقع لينا باش نفهمو باختصار شديد الصابون كيفاش تيتكون؟ باش نقدروا نصنعوا صابون باذن الله تعالى بطبيعه الحال تنحتاجوا جوج ديال المواد اللي هي رئيسيه: ماده قلويه ودهن. تنضيفوا هاد المواد بواحد النسب اللي هي محسوبه، يعني بالحاسبه العلميه او جدول تصفن الزيوت. إضافة إلى الدهون اللي حنا كنختارو، كل دهن عنده واحد الرمز ديال التصفن خاص به. تنضيفو هاد المواد هادو كنمزجو بيناتهم في إثر واحد التفاعل كيميائي اللي تيحصل تعطينا واحد الناتج. هاد الناتج عبارة على جوج ديال المكونات. المكون الأول هو مادة منظفة اللي هي مادة ديال الصابون. المكون الثاني هي المادة أو زيت الجليسيرين. هادو كيشكل لنا واحد الهيكل واحد. الصابون، المادة المنظفة اللي هي الصابون والجليسيرين كتشكل لنا مكون واحد، وبالتالي كتولي عندنا في الصابون ديالنا واحد القيمة مضافة اللي هي الصابون ديال الجليسيرين. في حين اننا ممكن اننا في الانتاج ديالنا نحتفظوا عليهم كمكون واحد، وبالتالي كيولي زيت الجليسيرين هنا النقي الطبيعي كيولي قيمه مضافه في الصابونه ديالنا بواحد النسب اللي هي محترمه. اذا كانت مثلا خدمنا بزيت الزيتون البكر الممتاز كتعطينا واحد النسبه ديال 7 حتى 8 غرام في الكيلو، وهذه نسبه مهمه جدا وغنيه، لان زيت الجليسيرين ناتجه اثر هذا التفاعل. بالاخص اذا كانت المواد متميزه يعني جوده عاليه كتكون زيت جليسيرين نقي ممتاز. ممكن اننا نخليو الجليسيرين في الصابون ديالنا ويبقى قيمه مضافه، تولي الصابونه ديالنا واحد الميزه ديال الترطيب، واحد الميزه ديال التبييض، واحد الميزه علاجيه للبشره. كلنا تنعرفوا المزايا ديال زيت الجليسيرين في الصابون. ممكن ايضا اننا نفصلوا ما بيناتهم بجوج عن طريق اضافه الملح. ملي تنضيفوا الملح هاد المرحله هادي تيولي عندنا ماده صابونيه بوحديتها، وتيولي عندنا واحد السائل عباره عن جليسيرين. هذا كيولي سائل عباره عن جليسيرين باش ما نمشيوش مع الصابون ديال الجليسيرين الصلب، هذاك حاجه اخرى. هنا كيولي عندنا زيت جليسيرين. بعد اضافه الملح كيتفصل لينا الصابون كيطلع للفوق، والزيت الجليسيرين كتهوي لتحت، وبالتالي
تنقدروا نبيعوا مثلا الصابون بوحديتو ونبيعوا الجليسيرين بوحديتها، والا تنخليو الناتج موحد، وبالتالي كنربحوا هذيك القيمه المضافه، وكتكون عندنا واحد الميزه اضافيه للصابون ديالنا. واحد المنتوج عنده فوائد كثيره بطبيعه الحال، اضافه لهذيك الفوائد اللي كتكون ديجا كاينه في الدهون اللي حنا اختاريناها في الوصفه ديالنا.